واش بصح اليهود اغنياء؟ بزاف كنسمعوا ان اليهود هم من اغنى اغنياء العالم، ولكن كيفاش كونوا هاد الثروه؟ فالقصة كتقول ان اليهود المعتقدات الدينية ديالهم كتحثهم على انهم يتجنبوا الفقر، وانهم خصهم يكونوا الثروة ديالهم من هما صغارين. واليهوديين بزاف ما عمرهم كتشوفهم خدموا عند شي واحد، ديما كتلقاه اما تاجر ولا تاجر في المواد الغالية بزاف بحال الذهب، الفضه، البترول والزئبق. واليهود في شحال هادي داروا اول مؤسسة بنكيه في اوروبا، وبداو كيسلفوا الناس وكيربحوا من الفوائد ديالهم. وفي المعتقدات الدينية ديالهم هو انهم خصهم يتبرعوا للمؤسسات الدينية ب 20% من الثروة ديالهم، هذيك المؤسسات الدينية اللي بدورها كتعاون شي واحد اللي يلاه بادي باش كتشجعوا انه يكبر التجارة ديالو. واليهود مازالين لحد الان هم اغنى اغنياء العالم، حيث هما متحدين فيما بيناتهم، ودائما كيشجعوا على القراية والعلم باش يكونوا قوة حاكمه.